الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ انا فرح وانا سلمى، ودي القناه بتاعتنا فرح وسلمى. النهارده هنعمل لكم الفيديو اللي احنا وعدناكم بيه من الفيديو اللي فات اللي هو الانترو. واللي ما شافش الانترو هنحط اللينكس بتاعته في الديسكربشن بوكس تحت عشان تشوفوه. ان الاسعار في مصر غاليه قوي. احنا هنقدم لكم 5 ايدياز هتستفيدوا بيها المدرسه، وهتبقى هيبقوا شيك خالص، وهتحسوا ان انتوا ما تكلفتوش خالص، ويبقى شكلها احلى من اللي بتتباع في السوق. مش معنى ان الحاجات رخيصه ان هي وحشه، لا، هي شكلها اشيك من اللي بتتباع في السوق. يلا نبتدي. اول فكره هنقدمها لك النهارده هي المقلمه الجينز. اللي هتحتاجي بنطلون جينز، قماش احمر، عيون، ابره وخيط، شمع وجلو جون، شريط ستان، ومقص ومسطره. هنبدأ بان احنا هنشوف احنا عايزين نقص فين بالظبط، وبالمسطره وهنقص خط مستقيم. بعد كده هنشقلبها على الناحية اللي ورا علشان نبدأ نخيط، علشان لما نشقلبها نرجعها تاني التخيط ما يبانش. وهنبدأ نخيط. وهنقص الحتت الزيادة وهنشقلبها نرجعها تاني. بعد كده هنعلم حوالي انش بين كل واحدة والتانية علشان نقصهم ونحط الشريط الستان. كده هنحط الشريط الستان زي ما انتوا شايفين. ونبدأ نعمل الديكوريشنز. انتوا ممكن تعملوا اللي انتوا عاوزينه، بس وده الشكل النهائي. دلوقتي هعمل تاني فكرة، وان هي التابس. للي مش عارف ايه هو التابس، هي التقسيمات اللي بتكون في الكشاكيل. الكشكول ديت على طول بتكون غالية. ده كشكول جامبو 3 subject copy book زي ما انتوا شايفين متقسم. فانا هوريكم طريقة تعملوا فيها التابس في الكشاكيل نفسها، وبطريقة رخيصة قوي، وبيبقى شكلها احلى من الاشكال ديت. هبدأ دلوقتي. معايا كوبي بوك، كشكول عادي مش متقسم خالص، وانا اللي هقسمه بطريقتين. اول طريقة هستعمل الكوبي ده construction paper. مش لازم انت يكون معاكي construction paper، ممكن تجيبي اي صورة من على النت عجباكي وتطبعيها وتستعمليها كتاب، ماشي؟ فانا معايا رسومات كتيرة فيها، فانا هنقي رسمتين وهعمل بيها التابس. فانا دي عجباني قوي. لازم تتأكدي ان الصورة اكبر من الكشكول نفسه. وقطعت دي كمان عشان انا شايفاها شكلها حلو، فممكن احطها على الكشكول نفسه. وهقص الحتة دي وهسيب حتة صغيرة كده من فوق للحتة دي عشان ابقى اكتب فيها اسم المادة او اسم القسم نفسه. واللي تحتها ديت الحتة مش هقصها فوق بقى، هقصها تحت. زي ما انتوا شايفين انا قصيت الاتنين وخليت البوز ده يطلع من حتت مختلفة. يعني في واحدة ديت عملتها من تحت وديت عملتها من فوق شوية، بس عشان اوريكم ان ممكن يكون في واحدة هنا وهنا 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 بس. فدلوقتي هبدأ ألزقهم في تاني فكرة للتابس هي بالورق الملون، وده اسمه واشي تيب. ده
زي ما انتم شايفين انا قصيته على قد الكراسة. دلوقتي هستعمل انا التيب الملون ده وهمشي عليه دايجونال يعني بزاوية كده، وهكمل لتحت لغاية لما اوصل لتحت خالص. وزي ما انتم شايفين انا خلصت التيب، حطيته بالزاوية وشكلها حلو اهو. دلوقتي هاجي والزقه النهارده هقدم لكم تالت فكرة، وهي ازاي تاخدوا جود نوتس يبقى شكلها ظريف وانتي بتذاكري. تحتاجي اقلام كتير كده اهو، ومش شرط تبقى ايه منظمة خالص ولا ستريت لاين. طبعا لو عايزة تعمليها ستريت لاين انتي حرة. شايفاها مهمة جدا، ايه بقوم عاملاها بالهايلايتر علشان ايه افتكرها في الامتحان او وانا بذاكر. يعني ده مهم لانه اتعمل بالهايلايتر، فايه ده مهم. ده بقى ممكن امشيها مثلا بولت بوينتس، نقط. الحملة الفرنسية كان اسبابها كذا كذا كذا. ممكن نمشيها بالارقام، ممكن نمشيها بالارقام 1 2 3. يعني انتوا كلكم عارفين النظام ده. واقوم ايه مثلا عامله له بوكس مثلا كده 3D مثلا، حصة الانجليش مثلا. ممكن برضو تعملي هيدر مختلف، يعني ما تخافيش ابدا انك تغيري في شكل الصفحة بتاعتك. يعني مثلا ممكن تبقى الهيدر مثلا بيبقى ايه. طبعا يعني متركزيش على فونت واحد. ممكن تكتبي مثلا الهيدر 1 دي بكذا فونت. ممكن تبقى رابع حاجة
هنعملها وهي الستريس بولز. تلت كوباية مية، كوباية كورن ستارتش، بالونة أي لون أكريليك، وكا نقلب بيها، وبولة هنعمل ميكس لكل الحاجات دي فيها. هنحط كوباية الكورن ستارتش الأول، وهنحط تلت المية بعديها، نحط اللون اللي نقيناه، بعد ما حطينا الخليط بتاعنا في الإزازة هنجيب البالونة زي ما انتم شايفين وهنركبها في الحتة. وبعد ما حطينا الخليط في البالونة وربطناها كويس قوي بس تصبولها. دلوقتي هقدم لك فكرة فطار تاخديها معاكي المدرسة. هتحتاجي مقلاية، هتحتاجي عيش وقشطة وجبنة وخس وطماطم. هتحطي القشطة على العيش زي ما انت شايفة، بعد كده هتحطي عليها الجبنة والخس والطماطم وهتحطيها على المقلاية، وبالشريحة التوست التانية هتحطي عليها القشطة والجبنة الشريحة التانية وهتحطيها على في المقلاية وهتسيبيها لغاية لما تتحمص من تحت. هنفضل نقلب في العيش في الساندويتش لغاية لما كله يكون متحمص من ناحيتين. بعد كده بعد ما اتحمص من ناحيتين هنقطعه دايجونالي كده زي ما انت شايفة وهنحطه في اللانش بوكس. ممكن كمان تحطي خضار، اي نوع خضار، خيار، جزر وفاكهة لو عايز تحطي فراولة، توت، احنا هنا حاطين شاريز. بس فكرة كمان فكرة فطار تاكليها قبل ما تروحي المدرسة، حتة كيكة وتحطي عليها نوتيلا او اي شوكولاتة قابلة للدهن وتفرديها عليها. ممكن بقى الحتة الجاية اوبشنال، مثلا تحطي شوية سبرينكلز بالشوكولات، تحطي جوز او اي نوع من المكسرات ومع كوباية اللبن وبالهنا والشفا. شكرا جدا ان انتوا اتفرجتوا علينا، يا رب تكونوا استفدتوا من الفايف ايدياز اللي احنا قدمناها لكم. يا رب يكونوا عجبت كل الافكار وما كلفتوش خالص زي ما احنا بنقول. وما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب وكومنت كمان، ونشوفكم على خير ان شاء الله في فيديو تاني. مع السلامة. Peace.